السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. البنات مرحبا بكم. اليوم جبت لكم طارت بالفريز والكريمة تجي ما شاء الله كما تشوفوا معايا في الصورة، ورانا في وقت الفريز يعني تقدروا تجربوها وتقدروا يعني تجربوها بأي فاكهة أخرى كانت عندكم. نشوفوا الشكل النهائي نتاعها تجي ما شاء الله يعني وما تديش منا كمية كبيرة حوالي رطل. هنا نبداو على بركة الله، نبداو في الكريمة باش نخلوها تبرد. هنا عندي 2 كيسان تاع حليب، الكاس الاول وزدت الكاس الثاني كما تشوفوا معايا 2 كيسان تاع حليب. نديروا لهم 3 مغارف تاع مايزينا يكونوا معمرين مليح ولا نشا، 3 مغارف يكونوا بومبي معمرين مليح كما راكم تشوفوا معايا. 2 كيسان حليب تاع 250 مليلتر، و3 مغارف كبار تاع نشا، و2 مغارف كبار ثاني معمرين مليح تاع سكر، يعني تجينا الحلاوة يعني مليح. من هنا نخلطوهم مليح ونحطوهم على النار حتى يثقال الخليط كما شفتوا معايا. هنا بعد ما ثقال نحيته زدت له مغرفة كبيرة تاع ولا نصف مغرفة تاع فاني ومغرفة صغيرة تاع مانغارين. نخلط هنا الخليط مادامو سخون كما تشوفوا معايا، ونفرغوه في صحن يعني يكون محلول باش يبرد معانا، باش تبرد معانا الكريمة. تخلوها تبرد شوية يعني في المطبخ، ومن بعد ندخلوها للثلاجة حوالي ساعتين 3 سوايع نلقاوها بردت كما تشوفوا معايا. هنا لازم يعني الغلاف الشفاف يكون يلاصق مع الكريمة باش ما ديرلناش هذيك الطبقة اليابسة. هنا نروحوا للعجينة، وشعلنا عندنا 125 غرام تاع مانغارين طرية كما تشوفوا معايا، تكون يعني طرية مشي باردة. عندي هنا راني ندير في السكر، عندي 2 مغارف كبار تاع سكر، وزدت هنا 2 مغارف كبار تاع نشا كما تشوفوا معايا. لازم يكونوا معمرين مليح. هنا درت الفاني مغرفة يعني صغيرة تاع فاني. وهنا نروحوا للزيت كما تشوفوا معايا، نفس الملعقة يعني اللي كايلنا بها نعاودو بها. درت الملعقة الأولى والثانية والثالثة كما شفتوا معايا. لازم يكونوا كبار. رشة تاع ملح، ونزيدو حبة تاع بيض. نعاود لكم المقادير: 125 غرام تاع مانغارين، 2 مغارف كبار بومبي تاع نشا، و2 مغارف كبار تاع بومبي تاع سكر، ورشة ملح وفاني، و حبة بيض تكون يعني كبيرة ولا متوسطة عادي كما راكم تشوفوا معايا. هنا بلا ما نستعملوا الضرب الكهربائي يعني بالمضرب اليدوي برك نخلطوهم مليح حتى الخليط نتاعنا نشوفوه بيض ونشوفوه ولا على شكل كريمة كما تشوفوا معايا. هنا ما زلت نخلط. شوفوا يعني الخليط كيفاش تضاعف الحجم نتاعو. هنا زدت حوالي نصف مغرفة صغيرة تاع خميرة الجاتو، ونبداو نلمو بالفارينة كما تشوفوا معايا. هنا نبداو نزيدو الفارينة بشوية يعني هيكل. هنا كنت حطيتها قبل ما كما تشوفوا معايا. هنا فاتني المقطع شوية، ها هي يعني نصف المغرفة اللي نحركوا بها القهوة، النصف نتاعها تاع خميرة جاتو. ما تكثروش، ما نحوسوش عليها تطلع. هنا رانا نلمو بالفارينة ما تشوفوا معايا. ما زلت نلم. ما تكثروش الفارينة يعني نديرو بالكاس ونشوف. هنا ما نخلوهاش طريه بزاف خاطرش تهبط لينا في المول يعني تكون حاكمه روحها. دوك نوري لكم القوام اللي نوصلوا ليه. هنا شوفوا العجينه نتاعنا نلم يعني في البقايا اللي في الطبس اللي خدمت فيه. هنا هذا المول اللي درنا فيه، ها هي العجينه اللي تحصلنا عليها يعني تكون شاده روحها كما شفتوا. المول دهنته بالمانغارين مليح، المول ما يلصقش بصح دهنته. نديرو كيس بلاستيكي ونرشوه شويه بالفارينه ونحلوها باش كي نقلبوها في المول يعني ما تعبنيش، ونخلوها خشينه. هنا راني درتها في المول، لازم تخلوها شويه خشينه ما ترقوهاش خاطرش من بعد انا كي نعمروها تشرب يعني من الكريمه
باش ما تكسرش وحدها. هنا نطلعوا الاطراف بالاصابع مليح كما راكم تشوفوا معايا. كما تشوفوا خليتها شويه خشينه، يعني ما نرقوهاش بزاف سورتو في الوسط. هنا نحو يعني نبقاو نطلعوا بالاصابع، واللي جينا زائد نحو. هنا شوفوا يعني درتها كامل ونتقبوها بالفرشيطه. هنا هذه العجينه اللي بقات لينا درتها تغطولات صغار. من بعد شوفوا كيفاش زينتهم وشفتوهم يعني في اول الفيديو. دارت لي حوالي 5 حبات، 5 ولا 6 حبات صغار. هنا درتها طيب على درجة 180 حتى نشوفوها حمارت ونحوها. هنا عندي حبة تاع فريز طيبين كيما تشوفوا، قطعتهم درت لهم 2 مغارف كبار تاع سكر. هنا درت مغرفة صغيرة تاع حليب تاع عفوا مغرفة صغيرة تاع نشا في فنجال تاع ماء، وخلطتها مليح ودرتهم طابوا. ومن بعد كي بدات تغلي زدت لها فنجال تاع ماء ونخلوها تغلي حوالي 10 دقائق لربع ساعة. شوفوا الخليط تحصلنا عليه. هنا نروحوا الكريمه نتاعنا بعد ما جبدناها من الثلاجه نخرجوها. هنا عندي نصف كيس تاع كريم شانتيين. النوعيه اللي استعملتها يعني مليحه، واللي تشوف النوعيه نتاعها ماشي مليحه تستعمل كيس. هذه النوعيه تطلع ما شاء الله. درت نصف كيس كريم شانتيي ونصف كأس تاع حليب يكون بارد، لازم يكون بارد. والكريم شانتيي ثاني كي تشروها حطوها في الفريجيدير، يعني وين تستعملوا تلقوها بارد. هنا نبقى نطلع حتى يضاعف الحجم تاع الكريمه. ما تشوفوا معايا هنا نطلعوا الكريم شانتيي وحدها، ومن بعد نروحوا يعني الكريمه اللي طيبناها هذه يعني نسموها كريمه الدبلومات. تقدروا تحشوا بها لي طارت لي كيك، تحشوا بها كل شيء، ديروا بها التحليات. يعني كريمه تجي ما شاء الله. دوك تشوفوها معايا. هنا بعد ما طلعت الكريم شانتيي نتاعي وتضاعف في الحجم نتاعها تديكم حوالي من 5 ل7 دقائق، يعني حتى ل8 دقائق كي تكون نوعية مليحة. هنا راني نطلع فيها. شوفوا معايا هنا انا كي طلعتها جتني ثقيلة بزاف، زدت لها حوالي 2 مغارف تاع حليب. تشوفوا يعني ما تديش منكم وقت. ما زلت نطلع فيها. شوفوا هنا الحجم نتاعها تضاعف يعني ما شاء الله. انا كيما هدرت سابق يعني جاتني ثقيله بزاف، زدت لها حوالي 2 مغارف كبار تاع حليب يكون بارد. هنا بعد ما طلعتها نخلوها جانبا ونروحوا يعني في بول واحد اخر نحطوا الكريمه اللي كنا طيبناها وبارده، نضربوها شويه بالخلاط يعني باش ما ديرلناش هذوك الحبيبات. تشوفوا معايا هنا كيفاش تشوفوها يعني حاكمه روحها. نديروها بفرشيطه ولا بمغرفه باش كي نديرو الضرب الكهربائي ما تبقاش تطير لينا. يعني هذه الكريمه يعني رائعه، نتمنى تجربوها وتشوفوها. هنا راني زدت خلطتها بالفرشيطه مليح، ومن بعد نجيبو الضرب الكهربائي نطلعوها نضربوها يعني حوالي دقيقتين باش تتجانس برك. كما تشوفوا معايا يعني بس بنفس الوحيد اللي ضربنا بهم الكريمه نديرو بهم الكريمه هذه. هنا شوفوها كيفاش ضربتها يعني باش طلقت روحها شويه بركه، ومن بعد نبداو نزيدو فيها على دفعات على الكريم شانتي اللي طلعناها المره الاولى. هنا نحبسو نروحو للبول الاول. ها هيك الكريم شانتيي نبقاو نزيدو. انا زدتها هنا حوالي 3 دفعات ونبقاو نضربو حتى يعني تتجانس عفوا، وتولي الكريمه نتاعنا بيضه وتولي ملساء ما شاء الله. والذوق نتاعها يجي يعني روعة. نتمنى تجربوها ويعني تعود معتمدة عندكم. هنا زدت الدفعة الثانية، نزيدو الدفعة الثانية، ويكون السيرو اللي طيبناه بالفريز يعني تقدروا تستعملوا فيه الكمية اللي عندكم، ولا ما عندكمش تقدروا ما تستعملوش. يعني ديروا الكريمة مباشرة يكون بارد، لاطارت تاعنا تكون طايبة وباردة، والكريمة يعني كيف كيف حتى هي تكون باردة. تشوفوا معي زدت الدفعة الثالثة ونضربوا يعني حوالي دقيقتين ولا 3. شوفوا الخليط كيفاش يتضاعف واللون تاعو يبيض. هاي الكريمة نتاعنا واجدة. شوفوا معايا هنا كملناها. هنا بعد ما كملنا
الكريمة. شوفوها يعني ما شاء الله. هنا ها هيك لا طارت نتاعي يعني بعد ما طيبتها، والسيرو كملته. هنا حطيتها في يعني في الطبس اللي راح ندير فيه. نديرو الطبقة الأولى تاع الكريمة، يعني الكريمة جت ما شاء الله. شوفوا الطبقة الأولى، تقدروا ديروا بكيس بلاستيكي ولا بلابوش ولا يعني باش تحبوا، ولا بالملعقة. أنا هنا درت بالملعقة برك. نديروا طبقة رقيقة من تحت باش كي نحطوا هذاك السيرو اللي طيبناه بالفريز ما تتشربش وتكسر وحدها. وتقدروا تستغنوا عليه اللي عندها كمية قليلة دير الكريمة ودير تزين بالفريز عادي. هنا نحطوه ونمشوه يعني طبقة، نستعملوا الكمية اللي درناها كامل. هاني نحط فيه بالتساوي باش يعطيني يعني نفس يعني يجيني نفس المستوى اللي حطيته، ويجيني يعني ما كيف كيف. وهنا ذاك السيرو اللي طيبته خليت منه حوالي 2 مغارف ولا 3 كبار باش نديروهم فوق كي نكملوا الطارت نتاعنا باش يعطينا هذيك اللمعة اللي تجي من الفوق. هنا كملت. نسوي الوجه مليح ونزيدو نكملو بالكريمة اللي بقات لنا، نزيدو نديروها يعني طبقة ثالثة من الفوق. هكا نمشو بالعقل باش ما تخلطش لينا يعني الكريمة البيضة مع هذه السيرو اللي طيبناه. هنا زدت الطبقة الثانية تاع الكريمة ونمشوها يعني بسكين ولا بظهر الملعقة حتى نتحصلوا على وجه أملس. ونزينه بالفريز يعني يعني نقطعوا الحبات نتاوعنا على 3 ولا على 4 ونديروا طبقة من الفوق على شكل ورد. والتزيين يبقى اختياري، كل وحدة كيفاش تحب تزين. نشوفوا معايا يعني نحي حتى من الأطراف، المهم نعطوها وجه أملس كما تشوفوا. نحو الزوائد. ها هي بعد ما كملتها وبديت نزين بالفريز ونحكموا هذاك السيرو اللي بقى بالبينسو كما تشوفوا معايا من الفوق باش يعطينا وجه يلمع. نتمنى البنات تجربوها، يعني تجي في الذوق نتاعها ما شاء الله. الكريمة والفريز يعني ذوق رائع. نتمنى تجربوها وتنجحوا فيها. ودمتم في رعاية الله وحفظه. نخليكم مع هذه الصور.